بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعنا لكم بحلقة جديدة عن ببجي موبايل، واليوم يا اصدقائي راح اشرح لكم طريقة تحويل شدات ببجي موبايل من حساب الى حساب اخر. فقبل ما نبدا المقطع يا شباب، اتمنى من عندكم تخلون لايك للمقطع، والما مشترك بالقناة يشترك ويفعل زر الاشعارات. فما اطول عليكم بالمقدمة، خلوكم مع المقطع. اوكي اصدقائي، طبعا كنا نبحث بالفترة الماضية انه شلون احنا نحول شدات ببجي موبايل، شدات اللي عندنا نحولها لحساب ثاني او لحساب اخر، او هواي من الناس انه عندهم حسابين، حساب بيه شدات هم ما يستخدمونه ولا يفتحون بيه باكجات، وعندهم حساب ثاني بسكنات وبي ال KD مالته عالية وعنده هناك conqueror بالمواسم الماضية، فيريد ينقل الشدات الى حسابه الثاني، فما كانت اكو اي طريقة حتى تنقل بيها الشدات من حساب الى اخر. بس بالفترة الأخيرة وهذا الأسبوع اللي فات نزلت عندنا هواية أشياء وانتشرت عندنا هواية أشياء بخصوص نقل شدات ببجي موبايل من حساب إلى حساب آخر. فظهرت عندنا بنسخة البيتا، من تروح هنا على ال profile مالتك، طبعا انا راح احكي لكم على نسخة البيتا. من تروح هنا على ال profile مالتك او منطقة الانتظار اللي انت مسويها، مثل ما تشوفون هسه هذه المنطقة مالتي او هذا ال profile مالتي. طبعا هنا عندنا شعبية، وهنا عندنا مثل صورة، وهنا عندنا مثل زيارة. تمام. بنسخة البيتا ضافوا لنا زر اللي هو زر علامة الهدية. تمام. هنا راح تشوفون علامة هدية بالتحديث القادم ان شاء الله. هنا هذه علامة الهدية من تضغط عليها راح تنفتح لك القائمة بهذا الشكل. مثل ما تعرفون يا اصدقائي، احنا ببجي موبايل نقدر نرسل لاصدقائنا عملة ال PP اللي هي العملة الذهبية، نقدر كل يوم نرسل لكل شخص 50 عملة PP عن طريق هذا الزر. تمام. فبنسخة البيتا اضافوا لنا هذا الخيار. هسه هنا عندنا بالعالمية، من تجي هنا على اي صديق من اصدقائك ترسل له هدية اللي هي عملة ال PP او عملة G، مثل ما تشوفون هنا رسلنا له احنا عملة G، تقدر ترسل له ايضا عملة PP. العملة طبعا ايضا هنا تلقاها موجودة، مثلا اذا تروح على العفو، تروح هنا على الرسائل مالتك، هنا على البريد، هنا الاصدقاء من رسولك تكون هنا عندك العملة اللي هي عملة PP. تمام. فبنسخة البيتا مثل ما قلت لكم يا اصدقائي، من تروحون لل profile مالتكم اللي هو هذا، جنب هذه العلامة موجودة علامة الهدية، راح تطلع لكم صورة من نسخة البيتا. مثل ما تشوفون هذه هي علامة الهدية، من تضغط على هذه علامة الهدية راح تنفتح لك. فمثل ما تشوفون يا أصدقائي ظهرت لنا القائمة بهذا الشكل، طلعت عندنا اللي هي الحزمة المرسلة. تمام. وعندنا الحزمة المستقبلة. هنا عندنا العملة ال PP اللي احنا نرسلها لأصدقائنا دائما وكل يوم، وبجانبها عملة اللي هي ال UC اللي هي شدات. طبعا ما دام موجودة انه هو الحزمة المرسلة والحزمة المستلمة، يعني هنا بالتحديث القادم ان شاء الله شركة ببجي موبايل اذا ثبتت على هذا التحديث راح تتيح لنا فرصة انه احنا نرسل شدات ببجي موبايل من حساب الى اخر. يعني تقدر ترسل شدات من حسابك انت الى حساب صديقك او حسابك الثاني. تمام. بس هنا اكو نقطة جدا مهمة، ببجي موبايل مو هيك غبية حتى انه انت ترسل شدات كميات كبيرة من حساب الى اخر. انا اتوقع انه ببجي موبايل راح تتيح لنا انه احنا ننقل شدات معينة كل يوم او كل اسبوع، يعني مدة معينة انه انت تنقل شدات معينة حتى ببجي موبايل تنهي هذه الشغلة. ممكن الشغلة اللي يصير بها بيع الحسابات، ايضا راح تكون عندنا شغلة اللي هي بيع الشدات، واحد عنده شدات يريد يبيعها على صديقه. تمام. فاعتقد ببجي موبايل راح تخلي شروط بهذا الشيء، بس الاكيد ولحد الان ومثبت عندنا بنسخة البيتا اكو ارسال شدات ببجي موبايل من حساب الى حساب اخر. ومثل ما تشوفون هذه القائمة قدامنا اللي هي من تضغط على علامة الهدية راح تطلع لك هذه القائمة، القائمة بها الحزم المرسلة اللي هي ال PP وعملة ال UC اللي هي الشدات، وعندنا الحزم المستلمة. تمام. الحزم المستلمة يعني واحد راسل لك وانت مستلمها طبيعي، والحزمة المرسلة انت راسل شدات لاصدقائك او راسل PP، راح يطلع عددهن وراح يطلع هنا. وايضا هذه موجودة بقائمة الاصدقاء او profile الاصدقاء اللي موجودة ايضا بنسخة البيتا. طبعا هذا كل ما يخص بارسال الشدات من حساب الى اخر. اذا كان عندك اي سؤال او اي استفسار اكتب لي بالتعليقات او تراسلني على قناة التليجرام الموجود رابطها بالوصف. وبس، اشوفكم بخير.